السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. مرحبا بكم في وصفات سيدي محمد المتنوعة، ونتمنى تشاهدوا الفيديو من الأول إلى الأخير فضلا وليس أمرا، وشكرا لكم جزيلا على تشجيع القناة، وشكرا كذلك على اللايكات وعلى التعاليق الزوينه اللي تتخليو ليا. تنشكركم بزاف بزاف. اليوم مع وصفه جديده اللي هي الحرشه ديال الذره، حرشه صحيه وبدون مواد حافظه، تتجي هشيشه وفتيه ولذيذه. هانتوما شوفوا امامكم مع بريريد ديال اتاي بالنعناع. هانتوما شوفوا كيفاش تجي، صراحة رائعة جدا. نتمنى تجربوها وتنال الإعجاب ديالكم وغادي تنجح لكم 100%. غير تبعوا المقادير وطريقة التحضير. عندي هنايا زلافة، جوج زلايف قل ربع. هنايا هادي ناقص منها ربع. هانتوما شفتوا السميدة ديال الذرة. عندي هنايا معلقة صغيرة ديال الملح، وهنايا 2 معالق ديال زيت الزيتون. بالنسبة لي تنكون موجدة من قبل واحد المقلاة اللي مدهونة بالزبدة، وتندير ليها السميد. بالنسبة للسميد تندير غير السميد ديال الحرشة، ممكن ديروا سميد الذرة. وبالنسبة للماء غادي ندير تقريبا نصف لتر ديال الماء على حساب الذرة اللي عندكم. طحين الذرة سميد الذرة عفوا. مهم أول حاجة تنقوم بها بسم الله وعلى بركة الله، تنقوم بوضع سميد الذرة وتنوضعوا له دوك 2 معالق ونصف ديال الزيت، ما تنكثروش الزيت بزاف، ومعلقة صغيرة ديال الملح. بالنسبة لزيت الزيتون انا اللي استعملت 2 معالق ونص ديال زيت الزيتون، الحجم كبير في اللي استعملت. مهم هنايا تنحاولوا نحركوا النواشف بوحدها اللي هي السميده ديال الذره والملح والزيت. ما تنستعملش خميره بيكين باودر، الا استعملتها غادي تجي هشيشه بزاف وما غاديش تبقى تكون مجموعه لكم الحرشه، بقى تهرس لكم. المهم هذه هي الطريقه باش نحضر هاد الحرشه هذه اللي هي سهله وسريعه وناجحه 100%. من بعد ما تنحرك العناصر مزيان تنقوم بإضافة الماء بشوية بشوية باش ما تجيلياش العجينة جارية. المهم هذه هي الطريقة صافي، وتنحرك غير برؤوس الأصابع، راه ما تندلكوهاش، غير برؤوس الأصابع. هانتوما شوفوا القوام ديالها كيفاش تتكون صافي، وتنخليوها وباش ترتاح مدة 5 دقائق، ماشي بزاف، غير 5 دقائق. انا غطيتها هنايا غير بهاد المقلاة النيت. من بعد ما شربات هانتوما شوفوا فاش تشرب كيفاش تكون صافي. من بعد ما شربات داك الماء هانتوما شوفوا الماء اللي استعملت راه نصف لتر اللي خدا ليا داك الخليط. هنايا تنوضع هاد الحرشة هادي هنايا في هاد المقلاة وتنبسطها بيدي، تنحاول نقرصها ونوزعها على المقلاة كاملة وباش تجيني مقادة من كل الجوانب. المهم طريقة اللي هي سهلة وسريعة، اي واحد يقدر يحضرها. ممكن طيبوها في الفرن وممكن طيبوها فوق البوطة. انا فضلت باش نطيبها فوق البوطة، تجي واحد الريحة فيها زوينة بحال ديال المحلابات. المهم تندير شويه ديال السميد من الفوق. انا سميد الحرشه اللي تنستعمل، ممكن تستعملوا سميد الذره اللي بغيتو نتوما باش ما نصعبش عليكم الامور. هنايا تنضغط عليها بالكف ديالي ماشي بالاصابع، وباش نحاول ما نخليش لاطراس ديال الاصابع ديالي. المهم نتوما ممكن الا عندكم هذيك باش تضغطوا على دوك الحريشات الصغار، راه كاينه عندي انا غير ما استعملتهاش، فضلت نستعمل ايدي صافي. وتتحاولوا توزعوها كامله كما شفتوا
المهم نتمنى منكم اللي زار قناتي لأول مرة، نتمنى منه باش يدير ليا اشتراك والضغط على الجرس وباش يوصلك اي شيء جديد. المهم هنايا تندور على دوك الجوانب بالاصابع ديالي ومن بعد تنسرحهم بالصبع الكبير كما شفتوا. هانتوما تنحاول نوزع هذيك، تنضغط عليهم مزيان وباش نحصل على حرشة اللي هي مقادة. المهم ما تنسوش الاخوان والاخوات لايك فضلا وليس امرا وتعليق زوين لتشجيعي. المهم هنايا من بعد ما تنقرصها تنوضعها فوق النار اللي هي مهيله، ماشي مجهده بزاف وماشي ناقصه عاوتاني بزاف ميته. هانتوما شفتوا راه بينت لكم العافيه كيفاش تكون. وتنحاول نوضع عليها واحد الثقوب وباش تلقى منين تنفس وباش ما تنفخش ليا، باش ما ديرش دوك البويقات. المهم بغيت نشارك معكم هاد البريريد ديال اتاي بالنعناع. على ما طيب الحرشه تندير هنايا 2 معالق صغار ديال اتاي وتنشللهم. اتاي مغربي، ما كاينش اللي ما تيعرفش يعمر اتاي. صافي تنحاول نشلل داك اتاي. انا هذا غير بغيت نعمر اتاي وقلت لاش ما نشاركش معكم هاد البريريد ديال اتاي المنعنع. المهم هذه هي الطريقه ديالي انا باش تنعمر اتاي. هنايا شللته وتنصب داك الماء باش شللت. تنوضع السكر على حسب الذوق. انا عندي هنايا البراد كبير، انا ما تنبغيش ندير اتاي حلو بزاف. صافي هنايا تنوضع الماء فوق داك اتاي والسكر كما تتشوفوا امامكم. الماء تيكون طايب. هادشي تنقولوا بالنسبه للمبتدئات، وبالنسبه للناس تيتفرجوا فيا اللي ماشي مغاربه وتيعجبهم اتاي مغربي. وما الناس المغاربه ما كاينش اللي ما تيعرفش يعمر اتاي. المهم من بعد ما طبخ داك اتاي، طبخ لينا واحد المده اللي هي قليله ماشي بزاف. نخليوه يطبخ تقريبا 2 دقائق او 3، لحقاش هذا اتاي بالنعناع ما تيحتاجش يطبخ الاتاي بزاف. صافي وتنوضع له داك النعناع وتنحاول نضغط على دوك العريشات النعناع او باش ما يتحرقش. الا بقى على برا الفوق طالع الفوق غادي يتحرق. وعندي هنايا واحد المعلقه كبيره ديال فليو يابس، تيعجبني انا نعمرو بالنعناع وفليو، تيعطي واحد المذاق اللي هو رائع جدا. عفوا. المهم من بعد ما تنوضع عليه النعناع وفليو نرجعو لفوق النار غير تنشوفو بدا بغى يغلي تنطفي عليه. صافي وتنغطيه وتنخليه على ما يطيب هاد الحرشه هادي. هانتوما شوفوا كما تشوفوا امامكم راه قلبتها للجهه الاخرى من بعد ما تحمرات. المهم هذه هي الحرشه من بعد ما طيبتها كامله، تتجي ساهله وتتجي فتيه. المهم هذه هي الحرشه، نتمنى تعجبكم وتجيكم بطريقه سهله. تنقطعوها ونوضعوها مع بريريد ديال اتاي. وبالنسبه لي انا هنايا قطعتها شويه فرتتها ودرت ليها زيت الزيتون ودرت ليها العسل، تتجي زوينه بهذه الطريقه هذه. ممكن النص ديال ديك الحرشه تفرتتوها في واحد الطبيسيل وديروا ليها زويته وعسيله، تتجي زوينه وتاكلوها بالمعلقه مع بريريد اتاي ولا قهوه. الصراحه تتجي رائعه. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ونتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. المهم صافي تندير واحد الطبقه وندير زويته وعسيله ونعاود ندير طبقه اخرى ونعاود نسقيها بعسيله وزويته. المهم هكا تتجي حتى هي زوينه. انا غير بغيت باش نبين امامكم التجربه ديالي وكيفاش تناكلها. هكا تتجي احسن واحسن وتا عاديه، ودهنيها بالفرماج ولا دهنيها بالعسل ولا اللي بغيتي نتي. المهم هانتوما شوفوا كيفاش تتجي. هذا هو القوام ديالها، تتجي الصراحه زوينه بزاف. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وما تنساوش لايك وتعليق زوين، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.